بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نتابع الدورة التكوينية في برنامج أوتوكاد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو 15 إنيسياسيون à 3D. نشوفو الانترفاس ديال 3D مناش كيتكون، ونشوفو لي ديفيرون كوموند، كل كوموند شنو الدور ديالها، شنو التطبيقات ديال هاد الكوموند هادو. على بركة الله نفتحو برنامج أوتوكاد. اول حاجه كما كنا شرحنا قلنا هاد الانترفاس راه خاص ب 2D. قلنا بلي هاد الانترفاس خاص ب 2D. الا بغينا نخدمو 3D خصنا نمشيو نديرو الانترفاس ديال 3D. دو بريفيرونس يكون موديليزاسيون 3D. وهذا الا لاحظتو هنا راه تبدل لي الانترفاس. عطانا هنا موديليزاسيون، عطانا الماياج، عطانا ايديسيون سوليد، وكل لي ديسان اللي كانوا عندنا موديفيكاسيون راه بقاو، غير هما تزادو فيهم شي حوايج. داكوغ. اول حاجه بالنسبه ل 3D خصنا نعرفو بلي 3D راه كيتزاد فيها لاكس، على لاكس اكس و واي كيتزاد واحد لاكس ديال الزد. خصنا نزيدو واحد لاكس ديال الزد باش يبان لينا لا بيس في لاسباس. بوغ سولا غنمشيو نجيو هنا. هنا عندنا او با غوش دغواش اريا. هنا غنجيو ايزوميتريك اس او. فوالا هو هذا. الا لاحظتو اكس و واي وزاد عندنا هنا حتى لو زد هو هذا. هنا بالنسبه للبريزونطاسيون ديال الكوموند. هنا في لو ديبي كاين عندنا بواط، سيلندر، كونغ، سفير، بيراميد، بيسو، طور. هادو سي سامبل، سي دي زابليكاسيون ديال 3D. باغ اكزومبل ناخدو بواط. بواط غتعطيه لو ديمونسيون ديال ريكتانغل وغتعطيه لا هوتور باغ لا سويت. فوالا هذا سي ان ديسان 3D. هنا كنجيو للفيليير 2D كنبدلو ستيل فيزيوال اللي بغينا. حنا نخليوه كونسيبسيونيل، كونسيبسيون. داكوغ. هنا كاين بواط، كاين سيلندرز. سيلندر غنعطوه سونتر، غنعطوه لا هوتور. كاين كون، كون غنعطوه لا باز و لا هوتور. داكوغ. كاينه سفير كورة. هادي جيست تعطيها غير لو رايون. كتعطيك كورة، بالون. هنا بيراميد كتعطيه ريكتانغل. داكوغ. كتعطيه ريكتانغل. ناكتيفو الاف 8 سمي. فوالا بيسو طور. بيسو شنو قالك هنا؟ سبيسيفي البروميي كوان باغ اكزومبل هو هذا. داكوغ. هذا هو لو بيسو. هنا لو طور غيكون فيه جوج ديال لي رايون. فوالا. هذا هو لو بيسو. هادو هما لي كوموند ديال موديليزاسيون اللي كاينين هنا. هنا عندنا اكستريزيون. اكستريزيون المعنى ديالها هو كنجيو باغ اكزومبل كنرسمو شي ريكتانغل. كنجيو هنا ديسان ناخدو ان ريكتانغل. داكوغ. ديجا هنا في هاد لو بلان هاي لاحظتو راه كنرسم في لو بلان اكس واي. انا في لو بلان اكس واي وزاد هي لا هوتور، هي الفوليوم. غادي نجي باغ اكزومبل نرسم هاد لو ريكتانغل هذا وغنجي نقول لي اكستريزيون ديال هاد لوبجي. داكوغ. كونطري. فوالا. اكستريزيون هي اللي كتعطيني لو فوليوم. نقدر نديرها حتى لو سيركل. نجي نرسم السيركل، اكستريزيون. فوالا. هنا عندنا ليساج. ليساج شنو المعنى ديالو؟ باغ اكزومبل رسم واحد لو ريكتانغل، واحد لو سيركل، ناخدوها في لو ميليو ديال الريكتانغل. نديبلاسيوها فوق شويه. داكوغ. نجيو دابا نديرو
ليساج نسيليكسيوني لي دو زوبجي. دونك شنو كيدير؟ دونك كيلاقي لينا هذاك لو سيركل مع لو ريكتانغل. داكوغ ها هو كيما كتشوفوا. فوالا دونك نرجعوا الايزومتريك اس. دونك ابخي ليساج كاينه ريفوليسيون. هاد لا كوموند ديال ريفوليسيون حتى هي مهمه. باغ اكزومبل ريفوليسيون شي حاجه اللي غتكون دايره سيغ ان اكس، شي حاجه اللي كتكون دايره اوتور دان اكس. اكزومبل انا جو في ديسيني نيمبورط كوا سا مارش، هذا غير بور فو. دونك انا قلنا غندير واحد ليكزومبل غير باش تشوف لا كوموند شنو كتعني. داكوغ دونك نديرو اونتر. داكوغ دونك دابا نجيو نديرو ريفوليسيون. ريفوليسيون فوالا سوا لي زوبجي هما هادو. اونتري سبيسيفي لو بوين ديبار د لاكس هو هذا، سبيسيفي دوزيام بوين هو هذا. وهنا بغينا باغ اكزومبل 360 دوغري. دونك هذه هي لا كوموند ريفوليسيون اللي لاحظتو. داكوغ دونك ريفوليسيون رسمت واحد لوبجي هو هذا. دونك دورتو على 360 دوغري. Après qu'il y a un balayage, créer une surface insolite. D'accord, donc balayage مثلا ناخذ واحد بولي لاين. ناخذ واحد لو سيركل باغ اكزومبل. دونك هذا ندير ليه روتاسيون. دونك هادشي راه غنشرحو لكم اون ديتاي شنو اللي كنزرب دابا غير بوغ فو بريزونطي. نجيو نابليكو البالاياج على هاد ليكزارسيس هذا. دونك نديرو بالاياج شنو كان ليا سيليكسيوني لي زوبجي هما هادو اونطري. دونك دابا سيليكسيوني تراجيكتوار. دونك لو تراجيكتوار هو هذا. دونك هذا هو لو بالاياج. دونك كيسويفي ليا هذاك لو بولي لاين اللي عطيتو. دونك هادي سيرتو كتنفع في لا تيوتري. دونك اون تري بون ابليكاسيون ديال لا تيوتري. فوالا دونك هنا عندنا بولي سوليد. دونك هذا بحال ان مور. شوفوا لا هوتور منين كتقاد لي لا هوتور ديالو شي هوتور. فوالا اون لو كات نديرو مثلا 10 اونطري. دونك نجيو مثلا هنا. دونك الا درنا كلور كيست. دونك نجيو هنا نديرو عاوتاني هوتور. دونك هوتور لارجور كتقادهم كيما بغيتي. هوتور مثلا اوليو دو 10 نديرو 50 اونطري. دونك مثلا نجيو هنا. دونك الا لاحظتو راه كيعطيني بحال ان مور اونطري. داكوغ دونك هادي هي لا كوموند ديال بولي سوليد. Voilà. Par la suite, laisser l'objet. Donc, هاد لو ماياج ما كنخدمش بيه بزاف. دونك لو ماياج عنده علاقه بلي سيرفاس وداكشي. دونك هنا ايديسيون دو سوليد. ايديسيون دو سوليد مهمه هادي. دونك الاولى عندنا سوليد انيون سا فو دير. دونك انيون هي كنجمع واحد جوج ديال لي سوليد. داكوغ كيتجمعوا. باغ اكزومبل هاد لو سوليد هذا بغيت نجمعو مع هاد لو سوليد هذا. داكوغ شنو غادي ندير؟ غنمشي غنديبلاسي هاد لو سوليد. فوالا نديبلاسي مثلا هنا. شنو غادي ندير؟ غنكليكي على انيون. الا لاحظتو دابا كل واحد كيتسيليكسيونا بوحدو. دونك اون فوا جو كليك سير سوليد انيون. دونك غنسيليكسيوني لي زوبجي بجوج. فوالا دونك دابا راه ولاو انيون. دونك تجمعو. دونك نعاودها. دونك نسيليكسيوني لوبجي الاول الثاني هما مفروقين. دونك اون فوا نكليكي على انيون سيليكسيوني هما غادي يتجمعوا. داكوغ لا كوموند الثانيه سوستراكسيون هي كنحيدو واحد لو سوليد من واحد لو سوليد. باغ اكزومبل هذا نديرو ليه ديبلاسي. ناخدو من لو سونتر نحطوه في لو سونتر ديال هذا. داكوغ دونك نديرو ابليكاسيون. دابا مثلا هذا نحيدو منه هاد لو سوليد حتى يبان ليا. فوالا
لاحظتوا دونك هنا عطانا ان ترو. هذه هي الدور ديال سوستراكسيون. دونك كتحيد شي حاجه من حاجه. هنا انترسيكسيون. دونك انترسيكسيون شنو هي؟ نشوفوا هنا. دونك انترسيكسيون واحد لي دو زوبجي كيعطيك دوك البلايص فين تلاقاو لي دو. اكزامبل ناخذ مثلا بار اكزامبل ناخذ هذا ديبلاسي داكوغ ديبلاسيو بار اكزامبل هنا فوالا. دونك نديرو دابا انترسيكسيون ما بين هاد لي دو زوبجي فوالا. دونك فين كيتلاقاو هاد لي زوبجي بجوج كيتلاقاو في هاد لي زيليمون هادو. دونك لاحظتوا فين كيتقاطع هذا دونك غادي نشوفو التقاطع ديالهم فين هو. دونك كيتقاطعوا في هاد لوبجي هذا فوالا. نكملو. دونك هنا انترفيرونس دونك هادي ماشي مهمه. هنا سيكسيون مهمه. دونك باغ اكزومبل بغينا نديرو ان سيكسيون ديال هاد لوبجي اونطري خصنا نعطيو واحد لو بلان دو سيكسيون. مثلا ناخدو هنا ناخدو هاد لو بوين ناخدو هاد لو بوين ديو اونطري دونك سيبريميو هذا. دونك هنا دار ليا لا سيكسيون ديال هاد لا بياس هادي. دونك هاد لا بياس قسمها على جوج. ان اوتر اكزومبل غنديرها في هاد لا بياس هادي. دونك سيكسيون ديال هاد لا بياس في هاد البلاصه في هاد البلاصه في هاد البلاصه اونطري سيبريمي هذا. دونك هادي هي لا سيكسيون ديالي هي هادي داكوغ. دونك هنا épaissir. دونك épaissir ما تنخدموش بها بزاف. هنا شنو عندنا extraire des arrêts empreinte colorer des arrêts ما كنخدموش بها. هنا extruder des faces. donc extruder des faces ça veut dire par exemple دابا انا خدمت هاد لوبجي هذا وبغيت نكستريدي دي فاس. مثلا بغيت نزيد في واحد لافاس مثلا هاد لافاس هادي بغيت نزيد نخرجها ولا هاد لافاس ولا اي فاس اللي بغيت. دونك شنو كندير كنمشي كنقول اكستريدي دي فاس كيعطيني الشوا ديال لي فاس. كنقول اونطري. دونك هنا كنعطيه لا هوتور باش غتخرج. مثلا نخرجها هنا مثلا ب20 اونطري داكوغ. دونك هي هادي كندير اونطري عاوتاني. دونك هادي هي لا كوموند ديال اكستريدي. دونك نعاودها اكستريدي دي فاس. مثلا هاد لافاس هادي بغيت نخرجها ب 60 اونطري لا لونغل زيرو. دونك لاحظتوها هي خرجت ليا هنا بزيرو. دونك هنا اكستريدي دي فاس شنو موراها ايفيلي دي فاس. دونك ايفيلي دي فاس هي كتزيد فيهم. مثلا ناخدو بوت ناخدو بهذا الشكل هذا داكوغ. نجيو هنا نديرو ابليكاسيون ايفيلي دي فاس. اونطري سبيسيفي لو بوين دو باس مثلا هو هذا سبيسيفي ان اوتر بوين هذا ريفيرونس هو هذا سبيسيفي لونغل دو ليكستريزيون مثلا ناخدو 10 داكوغ. دونك هنا شنو دار جا هبط لينا هاد لافاس هادي سويفون لاكس اللي عطيناه داكوغ. دونك باغ اكزومبل نعاودو ايفيلي دي فاس مثلا هاد لافاس. دونك دابا بغينا ناخدوه في هذا خدينا هنا هبطات هذا باش يهبط بحال هكا. دونك سبيسيفي لونغل مثلا 5 فوالا. دونك هنا عطانا واحد لونغل ديال 5. دونك هادي هي لا كوموند ايفيلي دي فاس. دونك هنا ديبلاسي دي فاس مثلا ديبلاسي هاد لافاس هادي هنا داكوغ. فاس ديبلاسي بحال اكستريدي ديبلاسي مثلا حتى لهنا داكوغ. دونك حيت الا شفتوني حتى كنفيريفي لي كوموند راه شحال هادي ما خدمت 3 دي صافي لونط كوبي لي فاس. دونك باش كتكوبيهم ديكالي دي فاس سوبريمي دي فاس روتاسيون دي فاس كولوري دي فاس. دونك كولوري دي فاس باش كتكولوري
لي فاس. دونك هنا كتعطيها مثلا شي كولور سبيسيفيك اللي بغيتي كولور. فوالا دونك هادشي اللي كاين هنايا. المهم شنو باقي هنايا؟ كاين سيباري نيطوايي سيباري لا كوموند ديالها. دونك انا كنت هادو بغيتهم يبقاو اونيون داكوغ مجموعين بجوج. دونك هنا الا بغيت نفرقهم غادي نجي ندير سيباري لهذا. دونك الا لاحظتو هذا ولا بوحدو وهذا ولا بوحدو. دونك هذا هو الدور ديال سيباري. دونك كيكون عندي واحد دوز اوبجي مجموعين مثلا هما هادو، ندير لهم اونيون اونطري. لاحظتو دابا ولاو مجموعين. دونك اين فوا غادي ندير سيباري ديال هاد لي زوبجي هذا وهذا. دونك هنا راه ولا كل واحد ولا بوحدو. فوالا دونك هنا بالنسبه للديسان راه سي سامبل داكشي اللي شفنا في 2D. راهما هنا زادونا هاد ليليس. دونك هنا بالنسبه للموديفيكاسيون راه بحال اللي كنا شفنا في 2D تقريبا سي لا ميم شوز. غير هو المهم اللي كاين هنا هو هاد غوطاسيون. هادي غوطاسيون كاين حتى ميغوار 3D داكوغ. دونك كيما شفنا ميغوار 2D ميغوار 3D. مثلا هاد لوبجي هذا نديرو ليه ميغوار من هنا لهنا اونطري سوبريم. فوالا دونك هذه هي الميغوار 3D. دونك سي لا ميم شوز اللي شفنا مع ميغوار 2D. اوتر شوز مهم هنايا هو روتاسيون 3D. دونك روتاسيون 3D شنو كيقول ليا؟ نعطيه بعدا لوبجي داكوغ. دونك نعطي لوبجي نعطيه واحد لو بوين دو باز. دونك مثلا غنعطيو حنا هاد لو بوين هذا. دونك هنا كيجي تيقول لي شوازيسي لاكس دو روتاسيون. واش بغيتها يدور على الاكس هي هادي بالحمر، ولا بغيتها تدور على الايكغيك هي هادي بالخضر، ولا بغيتها تدور على الزد هي هادي بالزرق داكوغ. دونك هادو كلهم راه غير دي زاكس. هاد الحمر اكس، الخضر ايكغيك والزرق هو زد. باغ اكزومبل انا بغيتها توقف دونك غدور على لاكس اكس سا مارش. دونك نعطيه هنايا ونعطيه لونغل قلنا عاد نعطوه 90. فوالا دونك ها هي لا بيس ها هي وقفات داكوغ. دونك نعاودو هادي نديروها في هاد لابليكيو هنا. دونك روتاسيون ديال هاد لوبجي نعطوه واحد البوان دو باز هذا شحال 90. دونك مشات وقفات داكوغ. دونك هنا ايشيل ديبلاسي كوبيي اجستي. دونك هادشي كامل خدام في 3D. هنايا لي سكيو مهمين حتى هما. باغ اكزومبل انا بغيت نجي نرسم في هاد لو روبير هذا. بغيت ناخد هذا كوم ان روبير دو باز باش هذا يولي عندي هو نخدم عليه داكوغ. حيت باغ اكزومبل الا جيت بغيت نرسم هنا كيعطيني غير في اكس ايكغيك. مثلا انا بغيت نمشي نخدم في ايكغيك باش انا نمشي نخدم في هاد لو بلون هذا ايكغيك و زد. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نجي هنايا. دونك هنا شنو كاين suivant la vue, suivant l'objet, suivant la face. دونك انا غنقول لي suivant l'objet باش نخدم لي على هاد لوبجي هذا داكوغ. دونك هنا الا لاحظتو راه ملي غنجي نرسم غيبقى يعطيني لو ديسان ديالي بحال هكا داكوغ. دونك هنا الا بغيت نرجع غادي ندير جينيرال باش نرجع. الا جيت هنا قلت لي عطيني سويفون لا فاس. دونك انا بغيت هاد لا فاس هادي. الا بغيت شي فاس اخرى كندير سويفون حتى كنلقى لا فاس ديالي. دونك نرجع نصغر باش يبان لو ديسان. دونك نجيو هنايا سويفون لا فاس مثلا هنا سويفون. الا لاحظتو راه السكيو راه كيبدل لي روبير داكوغ. دونك هنا ندير اكسبتي باش اين فوا نبغي نرسم في هاد لو بلون هذا. فوالا دونك انا دابا كنقدر نرسم في هاد لو بلون هذا. الا لاحظتو راه حتى لا غري راه تبدلات لو سونس ديالها. دونك انا نرجعو للجينيرال اما من هنا اما
من هنا. دونك هذه مهمة بالنسبة للسكيو. شنو باقي لنا هنا؟ باقي لنا ستيل دو في. دونك هنا اما فيليير دو تي، اما كونسيبسيونيل، اما ماسكي، رياليست، ombré et ainsi de suite. Donc حنا نخليو كونسيبسيونيل. وهنا ستيل دو في. دونك هنا ستيل دو في اذا رجعنا للغور يعطينا من لو، الا درنا لو با يعطينا من لو با، الا جينا غوش يعطينا هاد لي بيس اللي رسمنا من لا غوش، رسمنا من لا دغوات يعطينا من لا دغوات، الا جينا افون اغيير افون اغيير. هنا ايزوميتريك اس او يعني من يعني اكس الفوق ايكغيك على اليسار والزد، يعني هنا في لو سونس ديال الزد. دونك هي باش نخدمو هاد ايزوميتريك اس او. فوالا هادشي اللي كاين دابا. كاين هاد هنا بانوراميك راكم كتعرفوها. هنا الزوم، فونيتر، بريسيدون، اوبجي كما شفنا. دونك هنا باغ اكزومبل اوبجي، هنايا اونطري غيزوم ليا على لوبجي. دونك هادو راه شفناهم ديال لي زوم. دونك انا سي ابليكاسيون ديالهم. هنا لو بغيت هادي مهمه. دونك هاد لو بغيت ليبر كونتيني. دونك ليبر كتخلي لا بياس كدور فواحد. الا بغيت نبقى ندور لو بلون كامل كنجي من برا، الا بغيت نبقى ندور في لا بياس كنجي من الداخل. داكوغ. هنا اوربيت هانت كندور كلشي في اي سونس كيما بغيت. داكوغ. كيتي الا بغيت ليبر. دونك هنا مثلا هاد لوبجي هذا كنزومي عليه ولا شي اوبجي اخر، مثلا هاد لوبجي هذا ياك. دونك هنا شنو غيدير؟ يبقى يدور لي لو بلون كامل. الا بغيتي نبقى يدور في لا بياس ندور ليا هنا، وغادي نجي لوسط. داكوغ. سينون الا بغيت مثلا شي بياس سبريميو هادشي هذا. مثلا بغيت هاد لا بياس هادي تبقى تدور في الاسباس. دونك شنو غندير؟ غندير اوربيت كونتيني. دونك غادي نشدها وغادي ندورها في واحد لو سونس. مثلا نشدها هنا نربطها بحال هكا، نشدها هنا ندورها بحال هكا. داكوغ. نشدها هنا نديها على اليسار نديها على اليمين، دونك كيما بغيت. داكوغ. دونك هادي سي اون بريزونطاسيون على الانترفاس 3 دي. لاحظتوا هنا حتى لي روبير راه كيدوروا معاها في الاسباس. دونك هنا كانت اون بريزونطاسيون على l'espace de 3D. دونك شفنا تقريبا كاع لا بليبار ديال لي كوموند. دونك الحصه الجايه ان شاء الله غنشوفوا لي زيكزارسيس باش نابليكيو هادشي كامل اللي شفنا اليوم ان شاء الله. ميرسي بور فوتر اتونسيون et à la prochaine ان شاء الله.